مو موجود. اي المحرك. اقول لك، لا لا، ماكو محرك، شاله لي ورا. Guys، كبسوا على الشاشة please. والله طبعاً أحمد انت خايفة يضحك على تجربين الشباب. عشان لا. أراس. هو شكراً ما رد حبيبي. عليك، يعني كلامك عدل. خل اقعد شوي. يا عمري أراس، والله كفو. شوف شنو قصة ورد ورد هذا. ورد شباب، ورد. Guys، كبسوا على الشاشة، كبسوا. شباب، نزلوا لنا ورد على حساب. يعني الصوت غير عن الشكل. ايه، مو اقول لك شال المحرك محوله لي ورا. مخي قلب انا بصراحه. لا لا، ما ينقلب، هو مبين، اول ما صعد شفته مبين. والله تصيدهم مقداد بسرعه، انا ما عرفت الا متى. دزولي دزولي اشكال دزولي. ارحب متابع، ارحب. وهد غادة. والله ما عرفت لين يتكلم، ولا بالبداية ما عرفت. لا، اول ما صعد دزولي اشكال، فاعرفهم انا، راسا اعرفهم. كبسوا على الشاشة guys. ربع جولة، ربع تحت صار لي جولة. ساعة راح ونص يصير. نامون. هذول يشوفوني بالليل يدزولي. صدق كثرانين كثرانين بالبرنامج، زايدين يعني. اي، فيدزولي اخر الليل، مو انا شو افتح المغربيات، افتح ساعتين. إيه. وهسه افتح ساعتين، فيدزولي اخر الليل. ما تكذبين هلا بس. ها، هذا وقتهم. اي. Guys. هو الظاهر. Guys، تكملة ال share، نبي هالجولة، والله ابيها بصراحة. هو شنو، نايم على بطنه ولا واقف؟ والله ما اعرف. يعني ابو شكلك. وهيك بدك الرد يا اخو الشرموطة. ليش تغلطين عليه؟ بغلط عليك. انا ما قاعد اسمع ترى، ما قاعد أسمع. شلون؟ كس امك، اخو امك، اخو الشرموطة. احمد، من رخصتك، انزل انزل انزل. لا لا لا، عن ابو انزل، انزل، الاشكال انزل. واقف. والخرا. انزل. يلعن امك على الترباية، يلعن امك، يلعن امك. انزلي بابا يا بنت الكلب، بنت الخرن، على ابوش، لا حتى اهلك.